قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اعف عمن ظلمك وصل من قطعك وأحسن إلى من أساء إليك وقل الحق ولو على نفسك. الحديث صحيح عند الترغيب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه. مقصود هنا صيام النافلة، إنما صيام رمضان صيام الفريضة ما تستأذنش زوجها، تصوم على طول. وقال صلى الله عليه وسلم: إن سورة من القرآن 30 آية شفعت لرجل حتى غفر له، وهي سورة تبارك الذي بيده الملك. الحديث رواه الإمام الترمذي وحسنه الإمام الألباني. المقصود قراءة سورة الملك كل ليلة بعد صلاة العشاء. اللي يقرأها كل ليلة هتكون سبب اللي هي تشفع له إذا دخل القبر ولا يعذب في قبره. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من التمس رضا الله بسخط الناس كفاه الله مؤونة الناس، ومن التمس رضا الناس بسخط الله وكله الله إلى الناس. الحديث صححه الإمام الألباني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا. صحيح الإمام البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: أكثر خطايا بني آدم في لسانه. الحديث رواه الإمام الألباني وصححه. وقال صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمين من لسانه ويده، والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة 100 درجة أعدها الله للمجاهدين في سبيله، كل درجتين ما بينهما كما بين السماء والأرض. فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس، فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة وفوقه عرش الرحمن، ومنها تفجر أنهار الجنة. الحديث صحيح عند الإمام البخاري.